الساعة بال4 الصبح، 19/10/2019. ها مثلجات نادية، هذا تقاطع الطارق سابقا، هاي المرة هسه شفناها ورجعنا عليه. ما وين نايم؟ شوفوا العراقيين انا عرفتهم بالشوارع، شوف يم الزبالة، هاي السياسيين، سيدي النبيل، شوف هاي العالم يم الحاوية نايمة، لا حول ولا قوة إلا بالله. احنا يوم 25 يوم الجمعة نتظاهر على حقنا، ملينا نسواننا تلقط بالقواطي، فقر، والطلاب بالضيم، ولا كهرباء ولا ماي وعوز، يما وولدنا كلها استشهدت. يوم احنا ملينا من حرب صدام لحد الان، ما شفنا رياح ولا شفنا خير، بس العذاب من وراهم. يما ظالمين يما.